خاص حسن الظن بالله يكون مبدأ في الحياة ديالنا نعيشو به، لأنه غادي يورينا معجزات في الحياة ديالنا. والإنسان كيف ما قدر أنه يدخل الجنة ويتعذب وربي بلطفه وكرمه غادي يدخل الجنة، كلشي ممكن. شوفوا الفيديو حتى الآخر غادي تفهموا. الناس يعذب في قبره ثم يدخل الجنة، ومنهم من يعذب في النار ثم يدخل الجنة، فيؤخذ أحدهم يقاد إلى النار حتى يعذب بها قليلا كما كتب الله سبحانه وتعالى عليه، ثم يدخله الجنة. فيبدأ يلتفت هذا العبد فيقول له الله سبحانه وتعالى: على ما تلتفت؟ أظلمك الكتبة الملائكة اللي على عاتقك ظلموك؟ فيقول لا. فيقول الله: زودنا عليك شيء؟ فيقول له لا. يقول: إذا لماذا تلتفت؟ يقول: ما ظننت بك هذا. فيقول الله سبحانه وتعالى: وما ظنك بي؟ قال: ظننت بك أن لا تدخلني النار وأنت قادر على أن لا تدخلني. فيقول الله سبحانه وتعالى: أشهد ملائكتي أنك لا تدخل النار وأنك تدخل الجنة. أنا عند ظن عبدي بي فليظن عبدي بي ما شاء. انك تخلي حسن الظن بالله يولي مبدأ عندك في الحياة. إلا كدوزي شي ضائقة إن الله يرى، غادي تفك. إلا أنا مقلقة حسن الظن بالله، غادي نكون فرحانة من بعد، لأنه كيف ما كاين الليل راه كاين الصباح، كيف ما كاين الصباح راه كاين الليل، ودوام الحال من المحال. صيفط الفيديو للإنسانة اللي كتظن إنها محتاجة تسمع هاد الهضرة، والله يسر الجميع يا رب. وما تنسايش حسن الظن بالله، 3 ديال الكلمات خليهم يوليو مبدأ في الحياة ديالك. في أمان الله.